طيب اقرأي من هنا يا أستاذ فرح. أخبرنا عبيد الله بن أحمد بن عثمان الصيرفي. وعن عثمان هنا ليس فيها ألف كما عرفنا قبل ذلك، لا يكتبون الألف المتوسطة في بعض الكلمات ومنها عثمان، ولم يضع نقطة للنون أيضا، فكأنها عامة في كتاب إن لم توضع هذه الثلاث نقاط كأنها عين ميم فقط، لكنها عثمان الصيرفي. نعم. وبعدها ضرب. ثم أخبرنا أبو الحسن الدارقطني قال محمد بن أخبرنا إسحاق. أخبرنا أستاذ فرح تتكلم عن الألف هذه لنا هنا، فصارت أنا التي هي اختصار أخبرنا، لأنه أيضا وضع هذه كثيرا في هذا المخطوط، يضع الألف التي قبل نا أو أبنا، لأننا هي اختصار حدثنا، وحين نضع أمامها ألف تصير أنا التي هي اختصار أخبرنا، فيعدل هكذا وهو يمشي كثيرا، يضع بلون الذي جعله للمقابلة، اللون الباهت هذا الذي قلنا أنه لعله لون أحمر، ولكن هنا في الأبيض والأسود هذا التصوير يظهر باهت هكذا، فالألف هذه لنا هنا، فهي أنا أخبرنا، ولعله يعني لعل صح هذه قصد بها ذلك، لعله كذلك يعني قصد أنها أنا، وإن كان هذا غير ظاهر يعني. تفضل يا سارة. نعم. أخبرنا أبو الحسن الدارقطني قال محمد بن إسحاق بن فروخ، ووضع بيانها في الهامش. طب, البغدادي. طب لماذا وضع بيان في الهامش؟ لأنها غير واضحة. الواو كتبها فوق الكلمة ولم يكتبها يعني. طب ما هو في كتبها فوق الكلمة، لماذا كتب بيان بعد ذلك؟ لأنها قد تشكل، يعني قد يظن القارئ أنها فروخة مثلا، أو قد يظنها ضمة لا واوا. أحسنت يا سارة، هذا هو المقصود، صحيح، وهذا من حسنات هذا الناسخ، يعني الناسخ فعل أشياء يعني غريبة، لكن هو دقيق في بعض المواضع، بعض المواضع فيها دقة. أخونا الأزهري يقول: ما معنى بيان؟ كلمة بيان يضعونها حين يكتب بعض الكلمات في النص، تكون إما يكتبها غير واضحة ابتداء، أو يكتبها خطأ ويريد أن يصلح فيها حرفا لم يظهر أو حرفا نسيه فأراد أن يكتبه، ف... فصار الحرف الذي قبله أو الذي بعده غير واضح مع هذا الحرف، فيخرج بالخارج ويكتب الكلمة مرة أخرى واضحة ويكتب بيان، أي هذا الذي كتبته في الهامش هنا بيان للكلمة التي في الداخل الغير واضحة. هذا هو المعنى يا أخي.